أرحب بالأصدقاء. نبدأ درس مستوى متقدم من الإكسل. لدينا فقط 30 دقيقة أستطيع أن أعطي فيها 3 معلومات متقدمة في برنامج الإكسل. سوف أكتفي فقط بالحديث لمدة 15 دقيقة وأترك 10 دقائق لإعادة شرح، والباقي هو 5 دقائق للإجابة عن الأسئلة. كنت أتمنى أن يكون لقاؤنا بمدة أطول، لكن ضيق الوقت لدي وأهمية تنفيذ عدة مهام في يوم واحد أصبح ضروريا. الدرس سوف ينشر على قناتي في اليوتيوب، ويرجو أن تستفيدوا من الدروس المسجلة بالأيام السابقة التي وصلت حتى اليوم إلى 1059 فقرة مهمة ومصنفة في قوائم التشغيل. سوف نتعلم اليوم كيف نقوم بإدلاج قائمة الاختيار إحدى أسماء الزبائن. نحن عندنا هذا الملف الصغير ناخده باللغة العربية. هذا الملف فيه أسماء زبائن. شلون بدنا نسويه قائمة؟ يعني بما معناه بيساعدنا هذا الموضوع أنه نحن نختار أمور معينة. أعطيك مثال. يعني نحن عندنا هالخمس زباين أو هالخمس طلاب، بنحسن ندرجهم بهالمرحلة هي. بنشوف هون رأسا طلع لنا محمد، رأسا طلع لنا جان، رأسا طلع لنا حسن. هالعملية بتصير بمرحلة كتير بسيطة، وهي أول شيء بنسجل الأسماء، ثم في مرحلة من مراحل البيانات، يعني في شريط أدوات البيانات بنختار نعطيها حجم أكبر مشان تكون قائمة التحقق من الصحة. هاي القائمة اللي فيها تحقق من الصحة، نختار تحقق من الصحة. في عندنا هون اختيارات عديدة، واحدة منهم هي قائمة. إذا قلنا هاي القائمة بنحسن من هالقائمة نقول له المصدر هو هذا المجال بنحسن نحن نعطيه مجال شوي أكثر إذا ضفنا زباين أكثر أو طلاب أكثر. بنشوف هلا نحن بهالمرحلة هاي صار عندنا بهالمنطقة كمان عندنا دبرمجة القائمة. بنحسن نعطيها لون خلفية معينة مشان نعرف إنه هاي القائمة مبرمجة. أول ما بنضغط عليها بتطلع السهم، من هالسهم بنختار اللي نحن بدنا إياه. تمام، جاك جان. هلا بنلاحظ نحن هون آخر شيء هو سمير، بس نحن إذا جينا لهون وسجلنا شخص لنفرض رقم 8، بنشوف هون بالبرمجة الجديدة يظهر رقم 8، يعني مثل الأوتوماتيكية مطاط. هي الفقرة الأولى اللي هي قائمة. ناخذ الفقرة الثانية. الفقرة الثانية مهمة، وهي اكتشاف الأسماء المكررة الموجودة في عمود معين وتلوينها بلون أحمر. بما معناه نحن عندنا هون أسماء سمير مكرر وأحمد مكرر. شلون اكتشفنا التكرار؟ بنجي على البيانات كمان بنفس المرحلة، من تنسيق من الصفحة الرئيسية، عفوا مو البيانات، الصفحة الرئيسية. من تنسيق بنطلب مسح قواعد البيانات، مسح كل القواعد بالورقة كاملة. بعدين بنجي للعمود اللي نحن بدنا اياه، تنسيق، بنختار قواعد تمييز الخلايا ثم القيم المكررة. بنشوف هو لحاله عم يعطينا الوان انه بدك القيمة المكررة او القيمة الفريدة، بدك لون معين، شيء معين. يعني نحن المهم بنحسن نعطيه اوكي. شفنا انه التلوين صار موجود. المسح نتعلم انه كمان من هالمنطقة مسح القواعد كاملة. الفقرة الثالثة الفقرة الثالثة والأخيرة لليوم، وهي كيفية حذف الأسماء المكررة الموجودة في عمود معين.
الفقرة السادسة والأخيرة لليوم، وهي كيفية حذف الأسماء المكررة الموجودة في عمود معين. يعني نحن لنفترض عندنا هون جدول أسماء بسيط فيه تكرار. أنا بفضل أنه بدي أعرف أنه هذا الاسم أو الأسماء مين هن المكررة، ما بدي إياها. في عندنا ظل بسيط جدا موجود ضمن الداتا، هي بتقوم بعملية حذف التكرارات. نشوف هذا الظل كثير بسيط، بس حذفناه هو لحاله بشون بيعطينا الاسماء الغير مكرره. نحن هلا هيك خلصنا، صار معنا تاخرنا 4 دقائق عن الفقره المخطط لها. اتمنى ان يكون درس سهل ومفيد بمعلوماته الجديده. سوف نقوم الان بترجمته الى اللغه الانجليزيه. الى اللقاء مع فقره جديده. هلا سيد احمد، في عندك سؤال؟ نحن لسه معنا ل7:30 لينقطع الزوم. في عندك شي سؤال تحب تساله؟ لا لا والله، لا يعني ما شاء الله عليك أستاذنا الكريم، شيء واضح يعني صراحة، يعني بسيطة، 3 فقرات بسيطة وواضحة، فهمتون كانت يعني. تمام، كانت المعلومه معروفه عندك، يعني بسيطه بالنسبه لك ولا جديده؟ لا والله أنا صراحة يعني المعلومات هاي اللي أعطيتني إياها يعني عندي إياها الحمد لله. تمام. مشان بالدرس الثاني عامل حساب انه ناخذ، يعني هذا يعتبر الاكسل المتقدم. يعني في عندنا اذا شفت نعم. التصنيف، في عندنا شيء اسمه اكسل الدالات، هذا بعد. اكسل الماكرو هذا بعد. بتحب نحطك بتصنيف الدالات؟ تمام. والله على واه صراحة، يعني أول الدالات، أول ما تبلشوا تمام بأول تمام. دالة، هي نعم تمام، نعم هي تقريبا بالدالات. شيء 300 داله. في ملفات PDF ببعث لك اياهم انا قبل ما نحدد الدرس الثاني. بقترح تبعث لي على الايميل، يعني نحدد لنا مواعيد بتناسبك. انا صار عندي جدول للمواعيد كلها. عندي التنين هلا محجوز درس واحد، والثلاثه محجوز درس واحد. ما بخبي عليك، يعني في التزامات قليله بالحضور. ما بقى لانه مجانا او في ناس مشغوله او ما بتحسن تدخل على الزوم. هذا الشيء بدنا نعرفه منهم. فاذا نحن بالدرس الثاني بتحسن تحدد من هلا ولا نعيفها على الايميل؟ آه، إمتى؟ يوم حنعيفها. يعني يوم واحد بالاسبوع عندنا لا نحن؟ لا، بنحسن كم نحدد يوم كل بالاسبوع يوم. بس؟ كل يوم انا عندي كل الايام ما عدا الاحد. عندي مواعيد، بما انه نحن عم نحكي بسوريا هلا انا وانت. عندي موعد الساعه 8 الصبح، 9 الصبح، 10 الصبح، نص ساعه نص ساعه نص ساعه. وعندي موعد الساعه 5 بعد الظهر، والساعه 6 بعد الظهر، والساعه 7 بعد الظهر. حسب و- الجدول اللي شفته، بتتذكر تعبئه الاستمارات. صوتك راح صراحة، وصلت لل5 العصر وراح. في عندك 6 و7 يعني. 6 و7 تمام يوميا من عدا يوم الأحد، مو هيك؟ تمام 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 ان شاء الله. طيب، تمام. بنحكي فيها بعدين لك. هلا بتحب تاخذ ما شيء في مشكلة. معين، اسئله معينه؟ نحن مشان التسجيل ما يكون فيه حديث خاص. اطلعت على موقع اليوتيوب عندي. مو هيك؟ قناه اليوتيوب اطلعت عليها اللي انا عاملها. الو سيد احمد، معي؟ في شهادة بعدها؟ الو. كمان الصوت راح، كمان الصوت راح، مرة ثانية الصوت راح. ايه صح، انت عم تسمعني هلا؟ ايه هلا سمعانك. ايه يعني الصوت راح بس الفيديو راح بس الصوت موجود. انا عم بسمعك وانت عم تسمع. اما الفقره الثالثه والاخيره اليوم، وهي كيفيه حذف الاسماء المكلله الموجوده في عمود معين. لدينا في البيانات هذا الظرف
نحن نكون موجودين في الصفحة الرئيسية، نختار تصنيف أو قائمة البيانات من شريط الأدوات. لدينا هذا الزر عندما نحدد العمود المطلوب ونطلب الإزالة، نلاحظ أنه أزال جميع الأسماء التي كانت مكررة. أتمنى أن يكون درس سهل بمعلوماته الجديدة. سوف نقوم الآن بترجمته إلى اللغة الإنجليزية. إلى اللقاء مع فقرة جديدة. Hello friends, let's start an advanced level Excel lesson. We only have 30 minutes in which I can give 3 advanced information in Excel. I will only talk for 15 minutes and leave 10 minutes to repeat the explanation, and the rest is 5 minutes to answer the questions. I would have liked our meeting to be for a longer period, but I have limited time and the importance of carrying out several tasks in one day has become necessary. The lesson will be published on my YouTube channel. The lesson will be published on my YouTube channel. I hope that you will benefit from the lessons recorded in the previous days, which have reached 1059 important paragraphs and are classified in playlists. Today we will learn how to include a checklist for one of the names of customers. The second paragraph is also important, which is to discover the repeated names in a particular column and color them in red. As for the third and final paragraph for today, which is how to delete the duplicate names in a particular column.
I hope the lesson is easy with its new information. We will now translate it into English. Goodbye with a new paragraph.